سبحان الله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا رسول الذين آمنوا وكانوا يتقون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله سبحان الله. ذلك هو الفوز العظيم. ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة. سبحان الله. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. سلام هي حتى مطلع الفجر.
صدق الله العظيم.